سكالايزن في الاندلهوفز. صباح ومانجا خلاط. اولا كل سنه وانتم طيبين، ويا رب 2012 تبقى سنه سعيده علينا كلنا يا رب. احب الاول ادعي للدكتور احمد حراره. تعالى كده وسعوا له يا جماعه، وسعوا له. وراك حديد. واقول له اللهم ثبت اقدامه واعينه على ما بلاه، واللهم اشفيه ورجع له نور عينيه. ثانيا احب اوجه رساله لبعض الناس اللي عندها خلل في مخها، لكل الناس بقى اللي عامله فيها رجاله وعامله لي فيها شويه دكوره وقاعدين بيتكلموا على البنت اللي اتقلعت هدومها، اصلها مش محترمه وايه اللي نزلها التحرير وهي ايه اللي مش لبسها من غير هدوم. احب اقول لهم حاجه واحده بس، الله يرحم الرجوله، يا ريتها كانت خلفت سوسن. انت فاكر ان انا وانت بس كده؟ لا احنا كتير قوي. وشكر خاص للدكتور باسم يوسف للفيديو اللي نزله وكان عنوانه كيف تتعرى بدون خجل. بجد يا دكتور شفيت غليلي. ورساله اخيره للاستاذ راح المظاهره لابسالي علاح والشيخ البرادعي مخاطبا العسكري: الا تخجلون بتجريد الفتيات من ملابسهن يا واد يا مؤمن. واحب اقول لهم اللهم ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ثالثا حمله اشتري المصري. يا ريتني ما ركزت مع المصري، ابسط منتج مصري كان جميل جدا. حد فاكر يا جماعه المنتج ده؟ ضبطه بالبلح، كلنا بنحبه، شركه بيسكو مصر هي اللي عاملاه. نزلوه زمان في عبوه كانت اكبر من دي شويه، وبعدين قال لك احنا هننزل الجامبو. الجامبو ده فضل شويه بخيره، حتتين كانوا كبار لحد ما شويه واكلوا منه حته بقى قد كده، وبعدين قال لك ايه بعزقه الورقه دي؟ طب ما احنا نشيل الورقه الزايده دي ونصغر حجمه وبرضه نسميه جامبو. راحوا بعد كده منزلين ده برضه هو الجامبو بس بحجم اصغر شويه، ده الفرق. وقال لك يا عم ما هو محدش هياخد باله، وبعد كده راحوا ساخطين الصغير اللي بربع جنيه خلوه بقى اصغر واصغر بقى قد كده، حتى الحتتين اللي جوه بقوا صغيرين جدا بقوا قد كده. انا عندي سؤال واحد صغير بس، ليه بتكرهونا في كل حاجه مصر؟ ما تسيبوا الحاجه زي ما هي وتسيبوا الحجم زي ما هو. فيها ايه يا جماعه لما تزودوا سعر البتاع ده 25 قرش بس سيبوه زي ما هو كبير؟ طبعا المنتج ده زي اللمباده. حد فاكر اللمباده؟ رابعا فيديو كرتون حلو قوي لازم تشوفوه، اسمه بي ريل ايجيبشن. واللينك اهو. خامسا اخر طرق الدعايه لشركه جوجل ومايكروسوفت. حتى المنافسه بقت في سناكس ويندوز، بس بدل ما هم 4 شبابيك بقوا 6 شبابيك. سناكس جوجل بس هم غيروا الاسم بالعربي بقى اسمه جوجل. سادسا مش ده يا جماعه الواد بتاع فيلم مكي؟ سلام قولا من رب الرحيم. بتاع فيديو اين اشيائي. اين اشيائي؟ طبعا الناس بتقول على الفيديو ده فوتوشوب، اكيد العيال بتوع التحرير دول مقاريض عملوا فيديو فوتوشوب زي الفل. سابعا ظهور جماعه الامر بالمعروف والنهي عن المنكر في مصر. لا حلوه. وبالمناسبه دي مفيش كرباج علينا. ثامنا منظمة اليد الخفية أو الجهة الثالثة. مش انتوا عمالين تولعوا في البلد وتحرقوا الدنيا ووقعتوا الناس في بعض ومحدش يا حرام عارف يجيبكم؟ عشان خاطر يا جدعان بقى وحياة أبوه تعملوا جروب أو بيج على الفيسبوك وتبقوا تنزلوا الحاجات اللي انتوا بتعملوها أول بأول، بس عشان نبقى متابعين. يعني مثلا حتة كده ماسبيرو، حتة حرق المجمع، خش لي على الكشري، البت اللي اتقلعت هدومها، الشيخ عماد، ألخ. ويا ريت كمان تعملوا أكونت على التويتر بس عشان الناس تبقى متابعه اخر اخباركم على الموبايلات وبتاع. تاسعا ظهور الرجل الخفي في اغنيه عمرو دياب بناديك تعالى. تعال الحمو يا حبيبي يا ولد، تعال الحمو يا ولد. واخيرا I can hear the sound of violins long before it began. والله كنت بحب الاغنيه دي قوي يا انسه. انت مز قوي وتنفعي تعملي بطوله مسلسلات وبطوله فيلم يدغدغ الدنيا، بس ابوس ايديك يا شيخ ليه عندك رجاء واحد؟ سيبي الاغاني الانجليزي في حالها، كفايه اللي بنشوفه كل يوم. All English all the time. اللغه اتبهدلت يا جدعان وفضحتنا بقت بجلاجل في العالم كله، ده حتى الفرنساوي ما سابوهوش في حاله يا جدعان. الله يمسيكي بالخير يا ست. Quelle est votre opération pour معلومات؟ ايه يا جماعه حد فاكر 25 ولا ناسيين؟ اوعى حد ينسى. هو مش ده عيد الشرطه برضه؟ البيره بقت حلال.